السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، متابعي قناة عالم الأسعار، يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. أسعار تذاكر ومواعيد القطارات من المنيا إلى سيدي جابر 2021. مدة الرحلة التي يأخذها المسافر من محطة المنيا حتى يصل إلى محطة سيدي جابر تصل إلى حوالي 6 ساعات، ونجد أن هناك العديد من المحافظات التي يوجد على خط السير الواصل إليها، سواء كانت تابعة للوجه القبلي أو حتى الوجه البحري، وطول هذا الخط يصل إلى 430 كيلومتر، وهناك رحلتين كل يوم على هذا الخط. وبالنسبة لأسعار ومواعيد هذه القطارات، أسعار القطارات من المنيا إلى سيدي جابر: القطار التوربيني رقم 89 تكون سعر تذكرة الدرجة الأولى له 104 جنيها والدرجة الثانية 60 جنيها. قطار الخدمة الخاصة رقم 935 تكون سعر تذكرة الدرجة الأولى له 185 جنيها والدرجة الثانية 120 جنيها. مواعيد القطارات من المنيا إلى سيدي جابر: وقت انطلاق القطار التوربيني رقم 89 في تمام الساعة 7:05 صباحا، يصل في تمام الساعة 1:24 مساء. وقت انطلاق القطار الخاص رقم 935 في تمام الساعة 18:55 مساء، ويصل إلى تمام الساعة 12:53 صباحا. أسعار ومواعيد القطارات من محطة سيدي جابر إلى محطة المنيا: وقت انطلاق القطار التوربيني رقم 88 في تمام الساعة 17:13 مساء، ويصل في تمام الساعة 11:25 مساء. القطار التوربيني رقم 88 تكون سعر تذكرة الدرجة الأولى له 104 جنيها والدرجة الثانية 60 جنيها. وقت انطلاق القطار الخاص رقم 934 في تمام الساعة 10:18 مساء، ويصل في تمام الساعة 4:15 صباحا. قطار الخدمة الخاصة رقم 934 تكون سعر التذكرة الدرجة الأولى له 185 جنيه والدرجة الثانية 120 جنيه. وبكده نكون قدمنا لكم أسعار تذاكر ومواعيد القطارات من المنيا إلى سيدي جابر 2021. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.